اه oui. الو نعم. الو. الو نعم. الو. الو الو. وقت نبدلوا numéro. الو. الو. الو مساء الخير. مساء النور. صحة فطوركم. الله يسلمك انت زاده. الله يسلمك. ابراهيم. صحة رمضان. معك رضوان من المدية. مرحبا بك الاخ رضوان. مدية خيار الناس. واش سي ابي قدامك. bien sûr. الله يحفظك. ça va خويا العزيز، كيف تجوز ال journée تاعك في رمضان؟ والله غير ça va الحمد لله. ما غلبكش؟ لا ça va non. الحمد لله. راك déplacé شوية على جال الشربات، على جال المطلوع. اه c'est sûr. ايه. par exemple شنو هي البلاصة البعيدة كاع اللي رحت لها من اللي بدا رمضان؟ الله يسلمك. الله يسلمك. راهو يسمع فينا في التلفزيون. راهو يسمع في التلفزيون. دوك تلحق له. بلا ما نطولوا عليه، واش من couleur تخير؟ واش من لون تخير؟ الاخضر، الاحمر، الازرق والاصفر؟ نخير اللون الاخضر، le vert. le vert. الله يربح. السؤال يقول ايه ما هو، لا يعني قريب ما عطيت question اخرى. في اي مدينة جزائرية دفنت الكاتبة السويسريه اليزابيث ايبرهارت؟ voilà. في اي مدينة جزائرية دفنت الكاتبة السويسريه ايزابيل ايبرهارت؟ ايزابيل ايبرهارت. 5 ثواني bien sûr. نقول بالك باتنا. على كل حال قريب، ماشي هي. عندنا باتنا. ماشي هي، non non. dommage dommage اخ رضوان. بصح mais قدر الله وربح، واش راح يدي؟ هي لو كان زعما نقولوا ربح، واش يقدر يدي؟ هي في الشرق الجزائري. بصح خلاص هو 5 ثواني الاخ على بالك. معليش شغل انا نتخبطوا بصح معليش. هي ماشي في الشرق الجزائري على كل حال. لو كان نربح براهيم واش حيدي؟ لو كان نربح ابي واش نقول لك؟ لو كان نربح normalement يقولوا لي هنا واش ربح، بصح ما قالوليش. ما قالوش. الله غالب. donc انا على بالي cadeau شباب. ان شاء الله. عندك l'occasion باش تربح démo شباب HD. ايه d'accord. راك واجد؟ راني واجد. صح. اعطيني حاجة سهلة. شوف باش ندشنوا الرقم الهاتف تاعنا جديد ما نعيكش كاع. اي d'accord. 10 ثواني بروالي. الو. الو. ما سمعناش. 10 ثواني بروالي. بروالي. بروالي دق دق. لا ماشي هذا. هذا شغل علاوي. بروالي. نعطيك à peu près بروالي كيفاش؟ كان في عمري 20، كان في non non هذا شعبي. بروالي تنقول لك à peu près بروالي كيفاش؟ لا شوف بروالي كيفاش؟ توب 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 توب. بدل لي اربن. توب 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 توب. ها يا خويا 10 ثواني بدون انقطاع. لا هذا عباك تعمل. معليش تسمح لي لازم ابي. عاودني ابي، عاوني كيف على شابه ابي. نقدر نعاونو؟ تفضل ابي. اخي الكريم، est-ce que كاين تاقه قدامك وين راك؟ كاين تاقه قدامي. اما étage تسكن؟ في ال rez-de-chaussée. ال rez-de-chaussée. rez-de-chaussée مليح. افتح التاقه تشوف. ايه ما تريشيش راني نسمع، روح افتح. هاني فتحت. ها عيط. عليكم ال blindé 3 خطرات. واش نقول؟ عليكم ال blindé 3 خطرات ونسمعها bien. صعب يا عليكم blindé. زيد. يا عليكم blindé. زيد. يا عليكم blindé. بصح رضوان جاب لي ربي نسيت تحل الطاقة. راني فاتح ولا راني فاتح؟ اما لا مبروك عليه. مبروك عليه. مبروك عليه. مبروك عليك démo شباب offert par notre sponsor Géant. ما تكوبيش باش ناخذوا رقم الهاتف تاعك.